انزولو. انا اعمل وانت اعمل الصوت. يا ابني بس هتخرجني من الزغزيه. اه خز في الزغزيه، خز في زريد. فيديو خلص دلوقتي في المشهد. لو سمحت اتفضل. انزولو. ايه هي اسمها مسرحية فيما يبدو سرقوا عبده؟ انزولو. هنقضيها كده على طول الليل. ما تقول الجملة وخلصت يا عم. تعالى انا فين ماما؟ هنخلص النهارده. ابوس ايدك يا حاجه زادي زيك كده. انزولو. اقول لك حاجه، انزل اقعد جنبها وقولها لها. لا حول الله يا رب. ان شاء الله هتخلص الليله. خز بقى قبل ما تقع مني خالص. يلا خلصني من الجمله دي يا عم. استنى بقى، هي الجمله دي هنشيلك على مقاله فيها. انزولو. انزولو. هتقول حاجه؟ خلاص قول بقى. اديني نسيت الكلام. ارتعد يا اخويا. انت بتقول غيرها؟ بالزبيزي بقى دماغ اهلك. انزولو. لا غيرها ان شاء الله. غير. انزولو. كل المعازيم دي هتهتب باسمك، بالطوله بالعرضه، هنجيب حلقوله لعرضه، بالطوله بالعرضه، هنجيب حلقوله لعرضه، بالطوله بالعرضه، هنجيب حلقوله لعرضه. ايه ده؟ ايه الجمل والحصان اللي ماشيين ورا بعض دول؟